يا ترى شنو هذا الصندوق وبشنو ينقذنا؟ طبعا سعره 12 ألف دينار، بما انه ينقذك فسعره كلش زين. خلينا نروح نشتري ونرجع لكم. وكان يوصل الصندوق. شوف ايش قدوته قد ايدك، معقول هذا ينقذك؟ متحمس اشوف شنو بيه. okay شباب، خلونا نفتحه، نوخر الچيس منه ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. okay، اوه هو شنو هاي الشغلات اللي بداخله؟ ما اعرف شنو هاي، ما اعرف. خلونا نكتشف اول شغلة بيه ونفتحها ونشوف شنو هاي. okay، اعتقد هاي عبارة عن جداحة، وهاي الجداحة تشتغل بهاي الطريقة اعتقد. خلينا نفتح هذا هسه اشوفكم هاي الجداحة بشنو تفيد وشلون تشتغل. تمام شباب، هاي جداحة وتشتغل بهاي الطريقة، هي تشوفوه المفروض غير هيك تشتغل.